अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये दम ख़तरनाक से ख़तरनाक जादू के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। इसको 9 दिन लगातार सुने, हर नमाज के साथ सुने, कम अज़ कम दिन में 5 मरतबा सुनना चाहिए। इंशाअल्लाह आप बड़े से बड़ा जादू अगर आपके ऊपर मुसल्लत हो चुका है, आपके ऊपर हमलावर हो चुका है, ये जादू इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएगा। आपकी बॉडी के अंदर से भी ख़त्म हो जाएगा और आपके घर के अंदर अगर जादू के असरात हैं तब भी ख़त्म हो जाएगा। दम आँखें बंद करके बड़ी तवज्जो से सुनिएगा। अल्लाहुम्म सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। ويرسل عليكم حفاظة ويرسل عليكم حفاظة ويرسل عليكم حفاظة ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. إن ربي على كل شيء حفيظ. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ويرسل عليكم حفاظة ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. وجعلنا السماء سقفا محفوظا. وجعلنا السماء سقفا محفوظا. وحفظناها من كل شيطان رجيم. وحفظناها من كل شيطان رجيم. وحفظا من كل شيطان مارد. وحفظا من كل شيطان مارد. وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. وربك على كل شيء حفيظ. الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. الله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. إن كل نفس لما عليها حافظ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله. يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين ولا ملك سليمان
سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجهم وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون واتبعوا ما تتلو الشياطين ولا ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون سلام قولا من رب رحيم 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 سلام على نوح في العالمين سلام على موسى وهارون سلام على إبراهيم سلام على إلياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا بسم الله اشتدت أفواه الجن بسم الله اشتدت أفواه الجن والإنس والشياطين والسحرة والأبالسة من الجن والإنس والشياطين وأعوذ منهم بالله العزيز الأعز وبالله الكبير الأكبر برحمتك يا